سلام حبوباتي، ça va؟ راكم ملاح؟ لاباس؟ نبداو نصلوا على النبي، اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. حبيت ندير لكم dessert يكون خفيف وبارد، يجي هايل. مغرف زبدة كما راكم تشوفوا، مغرف هكا، نزيدو معاها شوي نص مغرف هكا، نديروها تذوب، نحطوها في ال four تذوب. كما راكم تشوفوا ذوبناها، نزيدو نضيفو فرينه، طحين يعني فرينه هكذا، ونخلطو، نديروها في ال four ونخلطو نخلطو نخلطو هكا، نحطو فيها الفرينة. نديرو كوب الاول، كوب اول كما راكم تشوفوا الحليب، كوب حليب، واحد، اثنان، ثلاث أكواب، 4 أكواب، 4 أكواب هكذا، ونديروها تطهى فوق ال four. زيدوا السكر هكا. كما راكم تشوفوا بعد ما ثقال الخليط هكا، بعد التحريك تحريك، بعد ما ثقال الخليط نحطوه. نحطو هذاك ال plat بعد ما طيب الخليط. زيدوا الطبقة الثانية، زيدوا الطبقة الثانية، ملعقتين كاكاو، واحدة، اثنين، اثنين، ماشي معمرة بزاف، ها اثنين، نزيدوا ملعقتين سكر، هكا، نص كاس حليب.